السلام عليكم. هذا نموذج الامتحان فرض منزلي بالسنة الأولى، السنة الثانية إعدادي دوزيام اني اس في تي ابيك. لقيته في واحد الجروب ولقيت واحد الشخص ما عرفتش شكون اللي كيسول لي. دونك انا غنحاول ندير معكم التصحيح بعجاله. دونك قال لك اول ليكزارسيس شنو قالوا لي ميتي لي مون سويفون دون لي فيد كي كونفينون، يعني نحط الكلمات في الفراغ المناسب لها. كاين البلاك ليتوسفيريك اللي هي الصفيحه الصخريه، كاين البازالت اللي هو البازالت باللغه العربيه صخره البازالت، كاين الغيفت ميديو اوسيانيك هي الذروه الوسط المحيطيه، وكاين غوتنبر اللي هو غوتنبر واحد التقاطع كنسميوه غوتنبر. دونك لا اول حاجه لو بلوشي اوسيانيك اي كونستيتوي essentiellement de قالك زعما هذا شنقولوا عليها قعر المحيط اساسا يتكون من ماذا؟ يتكون من صخره البازالت. دونك فو اكريفي البازالت، هنا غتكتبوا البازالت، هنا غنكتبوا البازالت بطبيعه الحال. البازالت هي هذه في الكلمه الاولى، انا درت عليها خط. تاني جمله قالوا لي لاج دو بازالت اوغمونت لورسكون سيلوان دو، قالك عمر البازالت يكبر كلما ابتعدنا على الذروه والوسط المحيطي. يعني الكلمه الثانيه هي هذه، انا درت على جوج شرطات. قالك لا عطاونا واحد الفيد une zone stable illimitée par du zone instable. قالك هي واحد المكان محدود، هو مكان هادئ محدود بأماكن غير هادئة. بطبيعة الحال هي البلاك ليتوسفيريك اللي هي الصفيحة تحدها مناطق متحركة اللي كيكون فيها السيزم، كيكون فيها لي فولكان. رابع آخر حاجة هو لا ديسكونتينيتي كي سيبار لي ميزوسفير اي لو نوايو اكسترن. هي واحد الحاجة كتقسم لينا ما بين الميزوسفير والنوايو اكسترن، هي النواة الخارجية. دونك هو غوتنبر، دونك تقاطع غوتنبر، فهو غوتنبر مبغاش يدى ليا فيه 4 العلامات. دونك هو هذا مزيان. اون باسي مانتونو على دوزيام كيستيون بطبيعة الحال. دوزيام كيستيون شنو قالوا لي عليه؟ دوزيام كيستيون شنو قالوا لي عليه؟ قال لي كومبليتي لي كوبل سويفون، يعني غنكملوا هاد لي كوبل سويفون. دونك عندنا البروميير جروب والدوزيام جروب. دونك ارغيومون ميزوسفيريك مورفو لا سمحوا لي، ارغيومون مورفولوجيك يعني هو البرهان المورفولوجي او البرهان الهندسي. دونك غنديرو هو كومبليمونتاريتي، هو هذا افيك اف. كومبليمونتاريتي جيومتريك دي لين كورتيير دو كونتينو، يعني التطابق ما بين التطابق الهندسي ما بين هذا هوامش القارات. دونك غنديرو افيك اف، افيك اف، ما عرفتش واش غتكتب لي اف ولا لا. دونك افيك اف، جي كريفي اف هنا، ها هي اف. نعم نبدل اللون. اوكي طاي نصغرها شويه مزيان. دونك هنا شنو قالوا لي ايضا ليبيسونتر اللي هي ليبيسونتر بالعربيه هي المركز السطحي. دونك المركز السطحي، دونك غنديرو 2 مع او هي البوين دو لا سيرفاس دو جلوبال او لو سيزم ا ايتي بلو انتنسيتي، يعني هي المكان اللي كتكون فيها اكبر شده زلزاليه. دونك 2 مع او ولا 2 مع عفاكم ما عرفتش كيفاش كتبات، كنحاول نزر باش ما ناخذش الوقت بزاف. دونك تروازيام غراديون جيومتريك اللي هما الدرجه السعيريه. دونك هي دي 3 مع دي فارياسيون دو تمبيراتور اون فونكسيون دو بروفوندور. دونك اون كريفي دي لا دي مزيان. دونك 4 ايزوسيست اللي هي الايزوسيست هي اون كورب ايماجينير، حيت ما كيبانوش لي مزيان ما واضحش. ايماجينير كي رولي لي ريجيون كي اون لا ميم انتنسيتي دو سيزم. هو واحد الخط كيربط ما بين واحد المناطق عندهم نفس درجة الزلزال. دونك 4 افيك سي
سي. دونك 5 سيزموغرام. سيزموغرام هو المسجل، هو سجل الهزات. دونك هو سجل الهزات يعني 5 مع بي l'énergie اشني ديك enregistrement. Oui, enregistrement obtenu par un sismographe, c'est-à-dire 5 avec B. ثم 6 avec l'épicentre, c'est-à-dire l'épicentre il y a lieu où se produit la capture la rupture du roche، يعني مكان تكسر الصخور، وهي اللي كتعطينا l'épicentre اللي هي البؤرة الزلزالية. دونك سي 6 avec A، 6 مع A. مزيان. غنمشيو دابا هذا هذا التروازيام كوشي لا بون ريبونس دو شاك بروبوزيسيون. عندنا 5 بروبوزيسيون، كل فراز غنكروشيو فيها لي بون ريبونس. غندير لكم علامه فقط على لي بون ريبونس، يعني الاجوبه الصحيحه غنديروا عليهم علامه. دونك شنو عندنا هنا؟ عندنا قالك ليشيل دو ميسكا ام اس كا، هو سجل هذا سلم ميركالي ou bien سلم MSK constitué de 12 degrés. oui c'est vrai. constitué de 9. لا 9 كتكون عند ريشتر. basé sur les questions remplies par oui. نعم تعتمد على شهادة الشهود ولا معلومات اللي كيعطيوها الشهود. basé sur la quantité d'énergie لا هذه كتخاص بريشتر، وحتى هي basé préparé par ريشتر لا هو اخترعوه واحد 3 الاشخاص. دونك لي زوردو سيزميك بي الموجة الزلزالية بي propage dans le milieu solide. oui كتخترق لنا الأوساط الصلبة والأوساط السائلة. في الميليو قال لي propage dans un milieu solide uniquement. non. sont moins rapides que l'onde là حيت secondaire c'est secondaire B primaire se propage uniquement dans les parties supérieures là elle هي اللي كتكون في la partie superficielle. donc sont plus rapides, c'est-à-dire oui. donc غنمشيو l'exercice الآخر. ليكزارسيس الاخير اللي هو قالوا لي عطاوني معلومات ديال الكارت سويفون كتبين لينا واحد لي بلاك ليتوسفيريك. دونك شنو قالوا لي بلاك اوسيانيك. دونك فو اكريفي بلاس اوسيانيك. بلاك اوسيانيك يعني هذه سميتها هي صفيحه محيطيه. دونك اي وحده غتكتبوا نقدروا نكتبوا هذه بلاس باسيفيك يعني المحيط الهادي، نقدروا نكتبوا هذه هنا بلاتي باش تبان لينا. نقول هادي في المحيط بلاص باسيفيك حتى ما كيبانوش لي مزيان. بالنسبه للميكس اللي هي خليط ميلونج كتكون ما بين الافريك كتكون ما بين فيها لي زوسيون وفيها لا تيغ، نكتبوا مثلا بلاك افريك ولا بلاك امريك دو سود اكسيتيرا. مزيان. هنا قال كومبليتو لو تابلو او دوسو. غنكومبليتي وغنديروا واحد عطاوني هنا لي بلاك كونفيرجونس يعني كيتقاربوا. كونفيرجونس ديفيرجونس هي تيتباعدوا. دونك غنشوف هنا انا غنعتمد على هاد الاسهم اللي عاطيني. دونك اي اسهم كيشوفوا في بعضياتهم سيتادير هاد لي بلاك كونفيرجونس يعني كيتقاربوا. مثلا عندي هاد دو بلاك هادي غنكتب سميت هاد البلاك اللي بالخضره وهاد البلاك اللي بالموف غنكتبها هنا. دونك هادو كونفيرجونس يعني كيتقاربوا. دونك غنبدل اللون وغندير مثلا اللون مثلا الاسود وغنكتب لي بلاك ديفيرجونس اللي كيتباعدوا. دائما اعتمادا على الاسهم غنعتمد على هاد الاسهم مثلا ولا هاد السهم مثلا ونكتب هاد هاد البلاك ليتوسفيريك وهاد البلاك ليتوسفيريك وغنكتبها هنا. دونك هنا قالك الفيتاس. عافاكم الفيتاس راه هما الارقام اللي عندكم هنا. فو اكريفي لي نومبر هنا النومبر غتكتبوهم غيعطيوهم لكم هنا حيت انا ما تيبانوش ليا مزيان. دونك غنمشيو للكيسيون الاخر. نتمنى كلشي مفهوم. ابارتير دو فوتر بريروكي يعني معلوماتك السابقه كاين ريسبونسابل دو لا موبيليتي دي بلاك. زعما شنو المسؤول اللي المسؤول عن تباعد الصفائح الصخريه؟ المسؤول عليهم هما لي كورون دو convection لي كورون دو كونفيكسيون اللي هما تيارات الحمل الحراري، هما المسؤولين عن تباعد هاد الصفائح.